السلام عليكم حبايبي الكرام، شلونكم؟ ان شاء الله بخير والسلامة. هنا عراق سليمانية. هذا محمد ابني جا من واشنطن ويا اخته، وانا من اريزونا. العنب مالتنا. ها. على مود العنب جيت. هم جو من واشنطن الى سليمانية، واني من اريزونا توسان جينا هنا. شوفوا ما شاء الله تبارك الله، صلوات على محمد. ما شاء الله. هاي كلها بي، هاي وين اللي وراهم ها. كافي. هاي. حلو، ما شاء الله. بسم الله. ها يانا العنب، ما شاء الله ما شاء الله، باع شلون عنب، شلون صلوات. حلوات. صلوات. هذني ما اخليني هيك ما نشتغل عن اكو هناك الجو هواي متروس. والله غير. هاي الحلو، يعني تخليه عالم يتمشى. إيه، البابا. حلوة والله، ما شاء الله. صلوات على محمد. كله ما شاء الله من آدم زيتون. كل المكان ما شوف هذا ما شاء الله والله. إيه. والله. زيتون زيتون، شوف شلون شايل. بلا هذا ايه زبيب فيها، راح اشلع هذا. لا لا، ما يا بقري، هذا المفروض هو مقص يصير له، يعني هذا حرامات تجي شلع. هذا هم زيتون، التين والزيتون. ما موقفي، خلي شوي نذوقه. خلينا نغسله. يلا روح اغسليهن ماما. ها. خلي معجانه. ها. خلي بيه وما يبارد، يعني اغسليه بعدين ما يبارد. ان شاء الله. شبعي وكلي. صلى على حبيب الله، عليه افضل الصلاة والسلام، عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. الله يرزقنا ويرزقكم بحق فاطر السماوات والارض، امين يا رب العرش العظيم. الله يفرح قلوبهم وقلوبنا، الله يفتح ابواب الخير عليكم وعلينا، امين يا رب العرش العظيم.